السلام عليكم، واش راكم؟ شكرا، الصحة، لاباس، خير، الحمد لله. اليوم حنجيب لكم وصفة genre تشبه البيتزا، وهي ماشي بيتزا، هي خبزة الفرماج. خبزة الفرماج دوك تشوفوها، تبعوا معايا وشوفوا كيفاش نديرها، وهي بنينة بنينة بنينة، تقدروا تحضروها في 5 دقائق. voilà، دوكا شوفوا كيفاش راح ندير. نديرو كاس حليب دافي، ديرو مغرفة parce que هادي شوية، مغرفة تاع la levure، خميرة الحلوى، نديرو مغرفة سكر، voilà، ونديرو مغارف زيت زيتون، وحدة، زوج، ثلاثة، ونديرو le blanc d'œuf. نديرو le blanc d'œuf، كما كتشوفوا، وديروا شوية ملح، هاد الملح ما يقرش. voilà، ها نديروا مغرفه تاع ملح، voilà، ها كما كتشوفوا. والكاس اللي عبرنا به الحليب نعبروا به الفرينة. voilà، هاوليك، voilà كاس غير بالمغرفه. هايلي نزيدو كاس واحد اخر. voilà voilà، هذه هي العجينة اللي تحصلوا عليها. غير بالمغرفه نقدروا نديرو. voilà، هذه هي العجينة اللي تحبوا نحصلوا عليها. لو كان نحطوها غير بالمغرف. voilà، راكم تشوفوا. ما نخبزوها ما والو، ندير نضربوها غير بالمغرفه هكذا. هكذا ما نحكموها هكذا. voilà، ونخلوها تخمر. دوكا نخلوها تخمر. دوكا نخلوها تخمر. voilà، دوكا نغطوها ونخلوها تخمر. كي تخمر حبت تطيح لي هادي، دوكا نغطوها ونخلوها تخمر. بعد ما تخمر نعاود نولي لكم. هاي ليك دوكا خمرت لنا. voilà، ها هي. دوكا واش نديرو لها؟ نديرو شوية فرينه، نديرو شوية فرينه، voilà هكذا باش. راكم تشوفوا. نبداو غير بالاخر. Voilà. راكم تشوفوا كيفاش راني ندير. Voilà نديروها غير بالفرينه. شوفوا كيفاش نديرو. شوف هكا واش نديرو حنايا. نحكمو الفرماج هاي ديك، نحكمو الفرماج نديروها هنايا. Voilà كما راكم تشوفوا. Voilà من بعد نبداو نلموه. نخدموها غير بالفرينه بشوية. ها voilà نخبزوها نديروها هنايا. Voilà نديرو شوية فرينه. Voilà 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 هاي ليك. حنا واش نديرو دوكا؟ نشعلو ال four، نشعلو ال four مدة ربع ساعة. Le temps نزيدو نخلوها تروبوزا ربع ساعة. Voilà نحكمو دوكا ال jaune d'œuf ديالنا، نحكمو ال jaune d'œuf. وين درت ال jaune d'œuf؟ نحكمو ال jaune d'œuf تاعنا، نديرو له شوية تاع خل، نديرو له شوية تاع خل. Voilà نديرو كما راكم تشوفوا. هاهي ندهنوها. نحكمو الفرماج اللي قعدنا، نزيدو نحطوه. غادا نخلوه حتى كي يطيب نزيدو له. دوكا واش نديرو حنايا؟ نخلوها voilà، نخلوها تروبوزا. نخلوها تروبوزا pendant un quart d'heure، le temps ال four يشعلوه، نخلوه ال four نديروه à petit feu يشعل ربع ساعة وندخلوها، ومن بعد نوريكم كيفاش طابت خبزه الفرماج. voilà، هاكو تشوفوا فيها، راني نشوفكم الظلام.